السبب الاول انه هو راد يستغلني وانا رفضت. ما نوع الاستغلال؟ يعني يستغلني معنويا وماديا. هو محتاج فلوس، يعني انت تعطيه فلوس؟ بس انا ما افهم، يعني انت راد منك فلوس؟ نعم. يعني دايني له اله؟ لا، يعني هو اي شيء اني كان ينزل في حسابي هو كان يسحبه، اني ما كنت اعرف، اني بالتيك توك ما اعرف، اني بنية فتحت live يعني اتونس اسولف، اني ما اعرف اصلا ال live بيدعم. وحده وحده، يعني حسابك التيك توك خلينا نقول كل حساباتي مفتوحة يمه وليس تيك توك. انستا، سناب شات. حلو، هاي كلهن يمه. كلهن يمه. ايميلاتي كلهن يمه. زين، والدعم اللي ينزل لك، الفلوس اللي تنزل لك على التيك توك تروح يمه له؟ نعم. يعني مو بجيبك ينزل الموضوع؟ لا. هذا اول سبب، okay. انت وفي دلائل على هالكلام، واني ما احكي من فراغ. يعني انت ما استغليتي ماديا مثل ما سمعنا؟ لا. انا الحمد لله والشكر عائلتي، احنا عائلة ميسوره الحال. جيد. فاني ما محتاجه استغل ولا استغل اي انسان ثاني. اخذ منك، ما قلت لي يابا هاي حقي الي ولا فلوسك وعد فلوس واحد نكره ما رجال. اني حشغل لك اياهم وحفيدك وانت صغيرة وما تعرفين، واني خطيبي وعاقدين شيخ يعتبر زوجي.